يا صاحبي أقول أوي إلي أوي تجوردت خير يوم وجلني سلامات دقنا خمي تكونوا لمون خمسي زلمدنا يو حدش فيديوهات حزنا مثلا نينا مزانا قاعدين حدش نجارات نزولنا يوم حزنا مثلا نينا مالتيو اسكع مجرشة نزا فيديو زي فايرال نحطوط لايك شير سبسكرايب ناقوركم كسع مجرشة تكاتل بخور عدم بغطانا فيديونا تراغي نادو مني سعودي سنلتي نسوى كارو مجر كافقع بهاري أصي من سبكة أباجبو هولي من كرين هولي كم يخات دليلني أنا كي هايليو هايلني هذا غاني أبدا معقولته برود لا تايليو موسيا سجروما ناتكا سجروما سويتها حسيتها كله نعخا هاي نباشكو سدحان قازوبن زغلو أتاها ما بدون بدأ يفقد نباشكو نحرا ديفكوت كايو وتهري كايو موت صدرك موت سريدو غاني موت كحدثك غاني سماي تغي وا أنت من خميلكا أبا حقوي دايلني من كل ودايلني وهوي أبوي من كل ودايلني يبا حقوي ليو اسمعيني نباشكو قيتهرقو إني حرا بحقوي لنا كلام الحلفان تعالى نعيك عغاية حراني كم يجلني حدين تانقبنا يتحرك حلفة يتحرك ونجولا بدأ نحفر أو خلنا إليك أدق أنت سهلك كلنا كثيرا غوغسي كم تبادي قولوا لنا يخندلو ونينينا أو غينا أنقول كم كان نقول ماشي تيغة من نزلك تحت حسب مسكنا كريوك سمعتوا إدني سرقيك هلو سرق ليبا من نبع اسرق كم عجبنا نعيد كيرو تعالى من كم تكلم واتعدك وي مانكو يعصابني إلي نغيزاتو يعصابي أقول إلي يعصابي نكرامه إلي واي أرى منكرة ذا فيلم زياد في حداش فيلم يا مثلا يا وحجيري أنا بتعمل السهلة سرارها مسرحة ما بتعمل مالتي يو بتعمل زي صحيح فيديوهات مالتي يو دسالي أي منكر فيلمات تعزو تخونهم كل جزء سزوا سألهم فيلمات كم يدسكم زلنا مالتي أنا حجمة يو ناي يوناس حاونا دمان إيش فيديو تسرحني هرينا لما أنت بارتي زي هلا جار خدوم خشكع خزي حمنا وا خلتميت اشكي طفيات من نيراس لا شويه دونجيا هو سخما يامنك ايا ችግር ይውልي جبران سخاخه تاون خدوم جها باي رح دغنا اتباي بايتل جبران سخزله تاون خدوم جها طرح نغربي ناكو زقرشي انا يرغي صيا نيرا وصا باي يوني يجوز هبطعني رح دقنا ريون حدقنا ايشي حنت حفصنا ما زخنت حساحي زالنا متانيا نريا أتون لهم كلمة كلنا قرصون حنا لكم نمت سوات بجاهم قرصون سمتنا لكم أتا تحت أولا مسأمنيا أو أجد فينا نخيدا لنا أبت أولا قربوا أرانشي تخوني قرص بانانات تخوني كوف كيك تخوني أنا خاف كل فتندا كيكسين تقربوا ياهم تخوني لسياسي إلس بمرج أحنت كيك جبر تا كيك بلعقوا أوت شو له قرصون كون شو علا تبون تواهي مسيو نابئهم نفتخشنا تشقعوا بتحتي أنت أبي كاب عمبا تفانونا ذلهم ما ترجعهم قرصونا نمسحها كل قرص قرب قرصونا نمسحها بمول يدور ناي كزخاخ ما يكون يدور ناي تسبزون طوي يدور أنت أبيكم تقرصون شكر أنت تخونكم يوم أو يعني أنت تخون كنيخن كم تدبرا بجهم قرصون زنت الكاسب ولا أفتات أولاد زرقة في الحب تقرب أوكي كل أنا كيك مريض أخي بالعقوة تعالوا بجهم كوني شيء نسترد عليهم كما تقابلوا كلكم بزع فيديو ما لا تحلف لكم عنكم كانتكم حظتي تحلف زي نسترد أيوه يقرم بتعمي بايزوي مالتي
زياس بتعم تحررون زمسل كان نجر كي هاو كي خي ملس كان ويك أطعم ويك خي طعم كايو نوين هتقولت لها سد حرح الكي مثل مالتي يك ستوب تقبر لها كل جزء زمسل كان نجر سيلن مالتي إشي حاجة ما قصينا سكي ويزرت إلسا أظهرنا في فيديو سريحاني أسكن رأيها كلتا وليدو سنكي نجرني أخوين كاني ليو كيسنا كيلوني ليسنا كاين بيس لستلوني شراش كيسنا كاين بيس لستلوني ثلاث حاوي خيطان حقا مالتي وي جن بايزوي ياو مستر كام حواز مسلو بطعمي بعلقي حما أيو لك عبيتي ياو حواوي خزخون نجرلن ያው ከዛ ቪዲዮ ተማሂርና ኣለና ማለት እዩ ሸሓንቲ ሓፍትና ድማ ዝኾነ ሓበሬታ እኒአና እስኪ ንስማዓያ ተፀጊማ ኣላ ንርዳ እያ ንሓግዛ በብዝተኻእልናዮ ማለት እዩ እስኪ ንስማዓያ እታ ቪድዮ መጀመርያ ወዲ ከውፅእ ተኣሲሩልኒ ኢላ ተተናገርኩ ሓሻ እያ ደውሉ عدم يندار عدم بيتسوي عشان يا راول نزل من اللي أكل يفرح ولا مو إثيوبيا يعني إرترا ودي عدنا قلت غيم تضيعت ساعة مو خانم يفلت لهم كحالي من منولا نقريب لي عشان مستدي بكا لا والله سهل ያው እዚኣ ሼር ናገርኩና ኩሉ ጽሕላ ደቂ ዓበይቲ ማለት አይመስለኩም ሲዛሓፍትና ቤተሰብ ለምን ተኸይባለ መስለኒ ያው ያ ገንዘብ ዋጸለይ ወደይ ከም ከምዚ ኢሉ ኣብ ጸገመለው ዘለቶም ሰዓት እዩ ንሳ ቪድዮ ክሰርሕ ተሎ ነቲ ቪድዮ ዝሰርሐላ ሰብ የፈራርሐው ማለት ሓሲያ ያ ሽምና ተጥፈና ዘላ አይነቱ ማለት ከም ዳሉሲ ወደይ ሓደ ነገር ተኮይኑ ተጠየቅቲ ንሶም ክኾኑ ናብ ኩሉ ጽሕለና አለት ያ መስኻትኩም ብዝኻለኩም መጠን ቪድዮ ዝና ኩሉ ንኽወጽሕ ሼር ጎርላ ማለት ደቂ ዓበይቲ ቀጽና ወድ ወረደ ይተሐዘልና ትለና ያ ሓንቲ ወላዲት ብዛዕባን ወድ ወረደስ ይተሐዘልና ትለና ያ እንታይ እዩ ተሐሳብ እስኪ ንስማዕ ብድምጺ ከምታ ነገይታቸው ረዳ ታደሰ ወረደ ክኸይድ ይውልን ወንጀለኛ እዩ ምክንያቱ ዝማርኽናዮም አካላት ወንጀለኛታት ጀነሳይድ ልፈጸሙልና አካላት እሕሊፉ ዝሃበ እዩ ዝማርኽናየን ታንክታት ልተቃጸላ ታንክታት ጀነሳይድ ከይጻረ ምእንታን احلفوا نصلاتنا ذهبلنا يو سلازي كاب نصارقان كاب نغيتاچو ردا فلينا نري ايكونان نسوم امليطمنا نسون كاي خدنا حازلنا بحق تطياق يكبل يفتو ያው ዛውላዲት ትለጸንሐት ሰሚሁ ማሁን ምንም ኩስ خلا ይኸልን ወንጀለኛታት ተቆይኖም ወንጀለኛታት ተሐዝነው በሐጽይሩ ማለት ባይዘይ ካብዚ ነዲሳ ስለዝኸደኹም ልጡ ማለት ይኾነት ግዜ ኹነታት ስካዕ ዝረጋጋ እምበር ወንጀለኛታት ተኾይኖም ኣብዚ ይሃሉ ካብዚ ይውፁ ብዘይገድስ ወንጀለኛ እዩ ኦሬዲ ህዝቢ ተጸሊእካ ነው ዓብይ ወንጀል ንስ እዩ ስለዚ ያው ኣብ ህዝቢ ትገብርዎ ዘለኹም ጽዕንቶ ተገምጢሉና ዝዋንኩም ከም ዝኸውን ንሓሰብኩም ማለት እዩ ያው ኣቱም መራሕትና ማለት እዩ ክብሪ ይግበኩም ግን ሓደ ነገራት ስሕተት ትፍጽሙ ተለኹም ግን ያው ተገደደ ቀልጢፍኩም ወይ ቅርታ ተታሕቱ ወይ ከዓ ብምህዳም ኣይሆነን ዝፍታሕ ስለዚህ ያው ኣነ ንዓኻትኩም ከርደኩም ዓቕሚ ሃሊና ይሆነን ሕዚ ድማ ምድላውና ዛዚምና ኢና ይብሉና ኣለው ይብልኒ ሓደ ወላዲ እስኪ ንስማዕ እዮም ሓቆም እዮም ናይ ሰማይ ሓይሊ ወሲኾም እዮም ናይ መከላኸሊ ሓይሊ ወሲኾም እዮም ሓፂን መፂን ኩሉ ወሲኾም እዮም ሰራዊት እውን ወሲኾም እዮም እዚ ንወይን እንተሪኦሞ ከም ናይ ትማሊ ይኮናን ዘለና ስለዚህ ተጠንቀቁ ተው በሏቸው ይብለለው እዚ እንታይ ኢሎም እዚ ክሳዕ ዝገብሩ እዮም ምእንተ እዚ ክገብሩ እዮም ፈሪሞ እምበር ምእንተ ሰላም ልኸዮም ናይ ማን ፈሪሞ ዝብል ኣብ ሕተተቱ انت الكافكا مليخا خزارب يقولك تني حزرهم تبتاع انا سفيح زخونه مدلوم لك تزفرم واس
ያው ሳዝፈረመዋሲ ያው ጦርነት ማለት ሰላም ዘይኾነ ጦርነት ንምድላው ይበቃ ዝፈረመው ፌርማ ጦርነት ንምድላው ይኽለና ጸኒሕ ዘላዲና ማለት ኢና نلوم عن تحزلكم زمصاخو فيديوهات نزل مسل نيرم بزم حزلكم زغركو فيديوهات عاقيكم كتكونوا تسفا يقبر نذا فيديو لايك شير سبسكرايب بناغوركم ناخذ لو صحلي خالي فيديو سكعراخب باي باي